السلام عليكم شباب، بتحدي التخمين ويا عمر الدسمة. فكرة التحدي انه الضيف راح تكون عنده صورة هو ما يعرف بيها، واني راح تكون عندي صورة ايضا اني ما راح اعرف بيها، والمطلوب من عندنا انه نحزر منو الشخص اللي بالصورة، واللي يجمع اعلى عدد نقاط راح يكون فائز بهاي الحلقة. راح اسحلك اليوم. انا سهلك اخوي. باطل. نلبس هاي قبل لا حتى للثقة. امشي الثقة. نسيت أقول لكم أنه ضروري تنزل وتشترك بالقناة حتى نوصل 100,000 مشترك ونحصل درع اليوتيوب، فايش منتظر؟ انزل اشترك. وآسف لأن صوتي هيج لأن مريض. اي والله، انزل اشترك بالقناة ومشاهدة ممتعة. يا الله. صحيح لازمها؟ انا صحيح لازم. لا، اقلبها بالعكس. انا ابدا بس. لا. حجر ورقة مقص. حجرة ورقة مقص ونبلش، يلا. هل الشخصية اللي عندي memes عراقي؟ لا. هل الشخصية اللي عندي ممثلة؟ لا. هل الشخصية اللي عندي مشهور كلش على التواصل الاجتماعي، على مواقع التواصل الاجتماعي؟ لا. الشخصية اللي عندي فنانة؟ لا. هل الشخصية اللي عندي ولد؟ ايه. الشخصية اللي عندي رياضية؟ ايه كلش. هل الشخصية اللي عندي عراقية؟ لا. الشخصية اللي عندي جنسية فرنسية؟ Hello, my family. لا. هل الشخصية اللي عندي سعودية؟ لا. الشخصية اللي عندي عربية؟ ايه. هل الشخصية اللي عندي محتوى تيك توك؟ لا. الشخصية اللي عندي سمين ولا ضعيف؟ معضل. ما معضل. لا سمين ولا ضعيف. هل الشخصية اللي عندي سورية؟ نعم. شخصية عربية؟ ايه. جنسية عراقية؟ ايه عراقية. هل الشخصية اللي عندي مثلت بمسلسل باب الحارة؟ ايه. الشخصية اللي عندي مغني أجنبي بس هو مو أجنبي؟ مرات يحكي أجنبي، كلمات أجنبية، بس ما يغني أجنبي. بلى عنده. لا، ما يغني أجنبي، يحكي كلمات أجنبية بس ما يغني أجنبي. بس انه مو أجنبي أتذكر. لا، أجنبيات، بيهن أجنبيات. يلا أنا عرفت. هل الشخصية اللي عندي عقيد حارة الضبع؟ لا. الشخصية اللي عندي عبود سكيبة؟ لا. هل الشخصية اللي عندي من حارة أبو النار؟ ايه. أنا هسه ايش اسوي؟ دخنقك شوي شوي، أقلص هالدائرة لحد ما أوصل للشخص. الشخصية اللي عندي يقول أحمد أبو الرماش؟ لا. هل الشخصية أبو الحكم؟ لا. الشخصية اللي عندي ممثلة؟ لا، قلت لك رجال، رجال معضل. ممثل يعني؟ لا. انا عندي اثنين بقوا اللي هم مشهورين بحارة ابو النار. ايه. ابو غالب والنمس. هل الشخصية ابو غالب؟ اوه ابو علوش. ولا شو؟ لك ولا العضلات. عرفتم شباب، هاي عضلات يقول له معضل. يعني هاي مو عضلات؟ غشيتني استاذ. لا، ما غشيتك، ما غشيتك، باعله معضل، شوفه. شلون معضل تقول له معضل؟ هو الصورة اللي بيها ترى معضل، باعله قايل هيجي ومعضل. لك ما معنى معضل. واحد، اثنين، ثلاثة. الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اسأل. احتاج منك سؤال واحد واعرف منو بالصورة. سؤال واحد وتعرف منو بالصورة؟ سؤال واحد. يعني انت هالقد قوي. اسأل. منو بالصورة؟ الشخصية اللي عندي رياضية. اي، هل الشخصية لاعبة كرة قدم؟ اي نعم. الشخصية اللي عندي من اللعيبة جدا ومن القدامى. والله ما ادري، يعني يعتبر جديد يعني لو هو قديم؟ هسه يعتبر جديد لو قديم؟ يلعب هسه لو معتزل؟ لا، يلعب هسه. يلعب. ايه يلعب. هل الشخصية اللي عندي يلعب بالدوري الامريكي؟ لا. الشخصية اللي عندي ارجنتيني؟ لا. هل الشخصية اللي عندي يلعب بالدوري الايطالي؟ لا. هل الشخصية اللي عندي جنسيته اسبانية؟ لا. انت بس تخيل اسباني. Yo pendiente a ti como bailas así. هل الشخصية اللي عندي يلعب بالدوري السعودي؟ ايه. اوه. يلعب بالدوري الانجليزي؟ هل الشخصية اللي عندي يلعب بنادي الهلال؟ لا. الشخصية اللي عندي جنسيته عراقية؟ ايه. هل الشخصية اللي عندي طبعا ارمى الجواب على السريع. هل الشخصية اللي عندي ايه. يلعب بالنصر السعودي؟ ايه. حلو. انت وصلت بس للاسف ايه. ما راح تفوز. الشخصية اللي عندي يونس محمود؟ لا. والله صدق؟ لا. يا أبا. هل الشخصية اللي عندي تلعب مهاجم؟ ايه. مهند؟ ميمي؟ لا. هل هذا اللاعب ساديو ماني؟ لا. قول جواب لان راح تروح النقطة لي. علي عدنان؟ لا. كريستيانو رونالدو؟ ماكو فرق بين ايمن حسين وكريستيانو رونالدو. الفرق الوحيد انه هذا مسوي هيك وهذا شايل كاس دوري ابطال اوروبا، بس هذا الفرق. 1 2 3. يا رب يا الله. ايه. هل الشخصية اللي عندي مشهورة بمواقع التواصل الاجتماعي؟ لا. ما سألت هذا السؤال. أنا الشخصية اللي عندي مشهورة. الشخصية اللي عندي تفتح بثوث على التيك توك؟ لا. شايف. لا والله ما شايف. شايف. والله العظيم ما شايف. ايه تفتح بثوث. هل الشخصية اللي عندي تنزل فيديوهات على مواقع التواصل الاجتماعي؟ لا. الشخصية اللي عندي عراقي؟ ايه. هل الشخصية اللي عندي العالم تعرفه؟ إيه معروف جدا. الشخصية اللي عندي قبل السجن قبل فترة محتوى هابط؟ ايه. بما انه هذا ما ينزل فيديوهات على مواقع التواصل وهو معروف في العالم تعرفه، نعم. يعني هذا سياسي. هل هذا سياسي؟ لا. الشخصية اللي عندي أول حرف من اسمه ياء. ايه. شنو رأيك وأنا دا أسأل عليك؟ هل الشخصية اللي عندي تامر حسني؟ تامر حسني غير ينزل اغاني، غير ينزل فيديو. الشخصية اللي عندي يوسف لاز؟ صح. يوسف لاز، يوسف لاز اجابه على الكريم بنزيما. يعني شلون مخرج؟ عزل. 1 2 3. بسم الله يا الله يا الله. الشخصية اللي عندي تفتح بثوث على التيك توك؟ لا. هل الشخصية اللي عندي TikToker؟ ليش انشهر هذا الشخص بالتيك توك. حلو. الشخصية اللي عندي عراقي. عراقي. هل الشخصية اللي عندي حيل مشهور على مستوى العراق؟ ايه، مستوى العراق ايه. الشخصية اللي عندي رجال. الشخصية اللي عندي بنية؟ مشيتك ايه اثنين. الشخصية اللي عندي عنده أكثر من مليونين متابع على تيك توك. والله ما ادري يعني الصراحة، بس راح اساعدك بهاي. العراق كله يعرفه. هل الشخصية اللي عندي عندها شامة بوجهها؟ ايه. الشخصية اللي عندي سووا عليها memes بالعراق، اشتهرت بال memes. حيل حيل اشتهرت بال memes. الشخصية اللي عندي هي زينب بنت الديوانية؟ لا. انصحك تجاوب لان راح اجاوب هاي المرة. الشخصية اللي عندي عباس سماوات. لا. هل الشخصية اللي عندي بنين الموسوي؟ من الشخصية اللي عندي؟ 1 2 3. بسم الله. صورتي عدلة؟ اي ليه؟ صورتك عوجي. لا. الشخصية اللي عندي عراقية. ايه. هل الشخصية اللي عندي مشهورة؟ اي مشهورة بالعراق، مشهورة شنو؟ بالعراق. اي ساعدتك. حلو حلو. الشخصية اللي عندي رجال. لا. الشخصية اللي عندي مرية؟ لا. الشخصية اللي عندي انشهرت بالتيك توك. ايه. الشخصية اللي عندي مشهور جديد لو قديم؟ 2020 وانت. الشخصية اللي عندي مغني. لا. الشخصية اللي عندي مشهور بال memes؟ ايه. الشخصية اللي عندي مرة انشهر عليه او انشهرت عليها مقطع تغني بيه صوتها حلو. شهرت مقطع تغني بيه صوتها حلو؟ لا. هل الشخصية اللي عندي مشهور كلش قوي بال memes؟ ايه. هل الشخصية اللي عندي حاليا بالسجن؟ ايه. شلون اعرف؟ ما تقدر. شفتها؟ لا. هل الشخصية اللي عندي جاسم الحجي؟ لا. أنا اسمه جاسم الحجي؟ لا مو جاسم الحجي. شنو ناصب علي؟ وهذا لقب، انا اعرف اللقب مالته. ايه. الشخصية اللي عندي راح اعطيك يعني مساعدة عندي ما راح اجاوب. الشخصية اللي عندي جت فترة صعدت ويا فرانكو بالبثوث. اي. با انت هنا شفصت شفصت عمرك. ساعد. قلت هو عنده لقب. بس انت راح تسأل ولا تجاوب؟ انا راح اجاوب. راح تجاوب. راح اجاوب. هل هذا الشخص شيخ الكيولية؟ ايه. الشخصية اللي عندي ام اللول؟ اوه شلون عرفت؟ لا ساعدتك، المفروض ما اساعدك. انت ضعيف. تعاطف وياك. لا انت ضعيف. الايام الجاية راح تثبت لك. انت ضعيف. حط ايدك. انت ضعيف. نشوف بالمستقبل. لين وخلصت حلقتنا شباب، اتمنى تشتركون بالقناة ولايك، تفعلون زر الجرس. اشتركوا بالقناة. خلصنا خلصنا خلصنا.